حفطوركم مشاهدينا، ضيفنا لنهار اليوم الدي جي اروان، راهو جاي يلعب l'Escape Room Alger هنايا في هذه الغرفة في الحبس، او حاب يخرج منه، ولكن راح يطيح في مقلب الكاميرا الخفية مع الدي جي ريد ماكس. بدون اطاله مشاهدينا، خلوكم تتابعوا شوفوا معنا. على سلامتك اروان، اليوم مع رضوان راح تولي ارتو. دي جي عبد الغني، justement انا وعلاش عبد الغني justement خير اسم اروان؟ J'étais trop rapide، كل كانوا يعيطوا لي. Dynamique, dynamique. Dynamique, rapide، نبوجي بزاف، ما نشدش بلاصتي، donc voilà. Turbulent. ولا يعيطوا لك اروان؟ قعدت هكذاك. كانوا قادرين يعيطوا لك باسم واحد اخر ثاني كيما؟ قادرين، كانوا يعيطوا لي زروديه، ندير زروديه، normal. كان يديروا des animaux معاهم. كاين des chanteurs، نحترموا كل واحد. La crevette, le dauphin, c'est vrai, non؟ ما شفتهمش انا. Si. ما شفتهمش انا. يقول لك انت مقيم في مارسيليا، حبيت نسال انا ريد ماكس وش رايه في هذا المجال DJing ولا في les DJ تاعنا les Algériens اللي راهم هنايا sur Alger، واش رايك فيها؟ Non, ماشي ما كاينش بزاف، ما كاش. ها انا zéro. Non, مانيش عليك خو، ماشي. Non, je fais partie انايا، je fais partie de انت هنا في la capitale. مش فيها، انا في la capitale. خلاص نبدل، نقول ما نجبدش. لا لا، ما تبدلش، علاه تبدل؟ علاه فيه تبدل؟ Te faire plaisir انا. Pour me faire plaisir. T'es fou là. Sérieux، صح. راك مهبول انت صاحبي. Coupez, coupez. Faire plaisir. راك مكوبي. J'ai mal à la tête والله. صاحبي هذاك ما تعرفش تهضر على بالك. والله غير صرعتني، راني بتخاجي العيا، اقسم بالله غير صرعتني. دي جي نسقسيك، répondez برك. T'es un DJ خو؟ Bien sûr. Tu mixes؟ Bien sûr. Ah bon؟ Bien sûr. Jamais سمعت بك انا. ما حصلكش الشرف. اه خويا، فين جبتو هذايا؟ خويا انا ما نعرفكش يا خويا، بالك انت Je mets معروف. Pas sur YouTube، هذا ما كان. C'est bien. Ça, il faut pas critiquer صاحبي les gens que tu connais pas. Tu connais même pas. Bon، راني عليك. ما لا عنده عفسه معايا هذا جبتو. عندي حتى لي عفسه معاك. تربح لي في live ولا؟ Non، خليني نهضر، يعطيني des questions، est-ce que تسمع دوك تسمع. كنت نسمع. Bien sûr، دوك تشوف الثقافة. Pas un chien صاحبي باش لا لا، حاشا لله. ريد ماكس. Non، مانيش عليه خو. ايه، لا لا، عارف واش تهضر. هو حقر روحو خو. نحقر روحي، نحقر روحي par rapport ليك، نحقر روحي. انت قلت انا c'est pas un chien. يا سيدي. أروان. ضربوه هنايا، راني مقادركم كاع عيتك خو. معليش. والله ريح. راني مقادركم. معليش، ريح ريح اروان، ريح. زيد تعاود قطع في واحد، دوكا نكسرك على اربعة، دوكا نكسرك على اربعة، دوك روح لمارسي ابري باش نفهم. Faut avoir les bonnes manières dans la يا اروان vie. ريح. يا سيدي. Et donc, يخلص le jeu, tu vas voir. ريح اروان. مشاهدينا، من فقرة interview الى فقرة تحدي مع les invités اللي راهم حاضرين معنا، دي جي ماكس، عفوا، دي جي ريد ماكس ودي جي اروان. تفضلوا، هاي هاي. من بعد ما دخلوا للحبس شرح لهم ياسين قواعد اللعبة وخلى الحال يسير على حاله. Pilote. Ah, tu étais pilote avant؟ Non، كنت حابب ندير pilote. Ah, d'accord, mais. D'accord. Il faut qu'on réponde aux questions. Mais ils vont pas t'accepter pilote. Tu fermes ta gueule دوكا. Ils vont pas t'accepter parce que لازم مخدة تقعد عليها. انت مهبول انا. Non, c'est vrai. قصيرة، ما تلحقش. ما تلحقش l'embrayage. الطيارة فيها l'embrayage؟ بالك الحنش، ما نحملش الحنش. وين عبالك بلي ما كاش حنش؟ لو كان كاين حنوشه و les scorpions، les araignées، كيفاش ندير؟ كيفاش ندير؟ قال لي بلا حتمشى في حياتك. نخبط راسي، قلت لكم نتبخر، ما نلعبش حبسه مغلوقه، يا ربي ما نلعبش حبسه مغلوقه، يا ربي يا ربي. ياسين، يا ياسين، اش عندو ياسين؟ ياسين، يا ياسين، شو عندو؟ شعل الضوء، شعل الضوء، شعل الضوء. يا ياسين، دوك نعاود نتبخر، دوك نعاود نتبخر. ياسين، يا ياسين، وراك وراك. ياسين، يا ياسين، ياسين، خافني اروان. حبينا نقول للشعب الجزائري بلي ردي ماكس دار la caméra cachée. رضوان وياسين درنا الاروان caméra cachée. والله حرام عليك يا رضوان، قريب حبست له قلبه. أروان انت ديجي من الكبار، واسمح لنا على هذا المقلب، وصحة رمضانك. هذاك شعلت الضوء لقيت عفسه، قلت ياه، بعد خزرت قلت هو، قلت هو غطى روحه، بعد ماشي هو. قصيد قصيور، قصيور لابس صباط كحل، وانا شفت بلي هو هذا ما كانش لابس صباط كحل، c'est impossible. نزلت لك مرأة شعرها طويل. عبالك بلي تلفت لي معناها. كي عاودوا طفيتو انا كنت نشد فيه باش ما يروحش، ما فهمتش كان يدير. انا كي شفت بلي الفراشات يتلاوحوا قلت bon استغفر الله. الله يستر، شحال ظنكم. مسكين هو اللي جا لعند.